السلام عليكم بنات، كديري؟ لاباس عليكم بخير؟ كنتمنىكم تكونوا على خير وبخير ونلقاكم هذا الفيديو في احسن الاحوال. اليوم جيت لكم بواحد الهميزات اللي غير الشكل. هذا الفيديو اصلا غادي يكون مغاير على الفيديوهات اللي كندير. اليوم جبت لكم داكشي ديال 5 دراهم. لقيت شي هميزات واعرين وقلت علاش ما نبارطاجيهمش معكم، سورتو ان في ديرنييرمون وليت كنشوف بزاف ديال البنات كيشريو داكشي 5 دراهم، وقلت علاش لا حتى انا ما نمشيش نقلب وندير دي ريشيرش ونشوف هاد لي زارتيكل اللي كاينين ديال 5 دراهم واش فريمون يستحقوا اننا نشريوهم ونبارطاجيوهم مع الناس او لا. وحاجه واحده اخرى، ما عنديش غير هادشي ديال 5 دراهم، عندي حتى واحد الهميزات لقيتهم في بيم، شي حاجه توب دي توب، عجبوني وقلت ندخلهم لكم مع هادو ديال 5 دراهم. واكيد غادي نقول لكم لي بري ديال كل وحده. وباش ما نطولش عليكم نحاولوا اننا نبداو باول ارتيكل ديال 5 دراهم. شريت هاد لابواطه هادي، نتوما كما كتشوفوا هاد البواطه هادي فيها لاستيكات صغار، حيت كنحتاج لاستيكات كيعجبوني. شي بعض المرات كنبغي نجمع شعري او يعني ما كنبغيش نبقى ديما طالقاه. وهاد اللعيبه عجبتني زوينه، هانتوما كتجي على هاد الشكل. هذا اول ارتيكل. ثاني ارتيكل اللي هي هاد البوستره هادي، صراحه واعره زوينه عجبتني. دابا انا غنبدا لكم ديال 5 ديال الدراهم. هادو كلهم اللي كنوريكم 5 دراهم. هذه حتى هي 5 ديال الدراهم، كتلصق، كتجي زوينه، كتجي صراحه زوينه. غادي نحاول انني نخلي لكم هنايا لا فوتو ديالها كيفاش كتجي لاصقه في الحيط، كتجي زوينه. ثاني ارتيكل. وشريت هاد اللعيبه هادي، هاد الحكاكه هادي ديال الرجلين، فيها 4 فاس. فيها هنا هاد اللعيبه هادي فيها الشيته، وفيها هاد اللي كتكون بحال الحجره حرشه، وهاد البلاصه هادي وهادي حتى هي ب 5 دراهم. صراحه لا غلا على مسكين. تعجبت لان كاين هادشي ب 5 دراهم. المهم عجبني باش ما نطولش لكم. وشريت هاد المعطر هذا ديال العنبر، معطر تقدري ديريه في الدار ملي كتدخلي ولا شي بعض المرات كتكوني كطيبي او شي حاجه كتبقى هذيك الريحه ديال الماكله، يعني ديال الطياب. نقدروا زعما نديروا هذا كوم يعني معطر سبراي. هذا حتى هو 5 دراهم وريحته واعره زوين صراحه عجبني. وشريت هادو اللي دايرين بحال الكويسات، هادو راه جوج ب 5 دراهم. شريت هاد البلو سيل وهاد الغوز. المهم تقدروا ديروا فيهم لي بانسو، المقيبطات، اي حاجه كتحطوها تافه ليكم تقدروا ديروها. انا ديما متلفه حوايجي، ديما لاستيكات كنقبطو نرميهم، دونك هادو غيسهل عليا انني نجمع فيهم. نقدر ندير فيهم لي بانسو، نقدر ندير فيهم لاستيكات، يعني كاين بزاف ديال الطرق ديال الاستعمال. هادو تما زوينين 5 دراهم. وشريت هاد اللعيبه هادي زوينه في الغوز حتى هي، واحد الغوز في شكل نتوما كتعلق. الا بغيتي تعلقيها راه كتعلق حتى هي. تقدري ديري فيها لي بانسو، دوك الاغراض ديالك، اي حاجه تقدري ديري فيها لي دونتيفريس، ديري فيها دوك بروسادون، اي حاجه كتجي حتى هي مزيونه على هذا الشكل هذا. هاد الغوز زوينه حتى هي 5 ديال الدراهم. وهادي شريت هاد اللعيبه هادي ديجا انا عمرتها، نتوما كما كتشوفوا كتجي على هذا الشكل.
فيها هاد اللعيبه هادي كتحل هكا، نتاجو ديروا فيها اي حاجه. دوك التخربيق ديالكم بحال رونجمون صغيور، نتوما واعره صراحه عجبتني. كنت باغا نديها بحال هذاك لا كولور اللي ديت ديال هذيك ديال هادي ديالها بحال هكا، ولكن ما لقيتش. ولكن كوميم المهم غوز تا زوين، غوز مغلق زوين. هذه رانا ديجا مغمره فيها، تقدروا ديروا فيها اي حاجه، كاع داكشي اللي كيتجلى لكم ديروا هنايا. المشيطات سميتو اي حاجه، دوك لي فوزونغ اللي كنشريو تقدروا ديروهم، كلشي لي برودوي ديالكم اي حاجه. تيزيد زوينه حتى 5 ديال الدراهم. شريت هذه اللعيبه هذه كتهزي بها، تقدري تهزي بها اي حاجه. خلاص هذا الشيء ديال الطبخ كيتحتاج في الطبخ. نتوما حتى هي جوست 5 ديال الدراهم. وشريت هاد لي سيرفيت كيجيو على هاد الشكل، نتوما فيهم هاد الوريضات كيجيو جوج ب5 دراهم، يجيو على هاد الشكل. تقدروا تحتاجوهم في الكوزينه، يعني تمسحوا بهم يديكم، يعني كيلاقوا الكوزينه. المهم اي حاجه بغيتو تستعملوها بهم، يعني في لا كويزين بغيتو تمسحوا يديكم اللي كيكونوا يدينا فاسكين، يعني كيتحتاجوا جاوني زوينين رطبين ورخاص. جوج ب5 دراهم راه مزيانين بزاف. هاد لي لانجيت هما غير 5 ديال الدراهم. هادو صراحه كنحتاجوهم بزاف، ديت انا 3 كل وحده 5 دراهم، يعني راه ماشي 3 ب5 دراهم، هادو 5 دراهم، هادي 5 دراهم، هادي 5 دراهم. نحتاجهم بزاف. تقدري تمسحي بهم المكياج، اولا الا كنتي تستعملي مكياج ويدك كانوا فيهم مكياج تمسحي بهم، اولا تمسحي بهم الصباغه. المهم هادو حتى هما عندهم بزاف ديال الاستعمالات، وراه ما قلتلكش الريحه ديالهم واعره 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 واعره. ريحتو عرفتي كتحمق زوينه بزاف. انا حمقتهم هكا، والريحه يا سلام. شي لقيتوهم غير ديوهم واعرين. هاد لي لانجيت واعرين بزاف. ديت انا 3 المهم زوينين بزاف. وديت هاد اللعيبه هادي هانتوما كتجي على هاد الشكل، ديت جوج. هادي تقدري ديريها فوق لا طابل، مبغيتيش توسخي، بغيتي تحط عليها شي حاجه، يعني كتحطها فوق لا طابل اولا في البيرو ديالك. كتجي لها هاد الشكل هذا طويوله، كتحطي عليها. تقدري انك ديريها في البيرو ديالك ملي تكوني جالسه، اولا كتخدمي اولا كتبريباري شي حاجه، تحطي عليها البيسي. تحطي الا كنتي يعني عندك شي كويس ديال الاتاي اولا شي حاجه كتحطي. يعني هذه زوينه بزاف، كتحافظ انها ما كتخبش يعني داك البيرو ديالك اولا داك يعني البلاصه فين حاطه. يعني زوينه عجبتني. ديت منها جوج، حتى هذه 5 دراهم كما قلت لكم، زوينين صراحه. نشوف واش مازال اعزل. وديت واحد انا بالنسبه ليا واعر كود كور، بالنسبه ليا عجبني صراحه. فهادشي كاع ديال 5 دراهم عجبوني بزاف الحوايج، ولكن هذا حمقني. هذا الغونجمون هذا الغونجمون صغير وزوين كيحمق. اش كي داير هانتوما كيتحل على هذا الشكل. هانتوما عندكم لي بيجو ديالكم تقدروا ديروهم هنايا، مقيبطات صغيورين سميتو اي حاجه لي بيجو.
كاع دوك الشي ديال لي زاكسيسوار ديالكم تقدروا تشوفوا من هنايا. صراحه واعر انا حمقني وجوست 5 ديال الدراهم. واعر هانتوما انا ديجا حطيت فيه مقدات، تقدروا تحطوا فيه مقدات لاستيكات اي حاجه زوين وعملي. فيه 3 ديال لي 3 ديال لي طاج زوين وتيغوار واعرين بزاف. عجبني هذا الرونجمون، الا لقيتوه غير ديوه. صراحه لقيت انا غير هاد لا كولور، كما قلت لكم بغيت نشري غوز او لا بلو سيل، ولكن هذا اللي لقيت. صراحه حمقني وعجبني. شريت هاد لي كوطون ديسك نجربهم. صراحه ما عرفتش لا كاليتي ديالهم كي دايره، نجربهم ونرد عليكم. ما عرفتش واش يقدروا يكونوا كيتفرتسوا ولا هادي، ما عرفتش. مي ما غاديش نديرهم بوجهي، غادي نبقى نحيد بهم الصباغه وداكشي، يعني نحيد بهم الصباغه ابخي نشوف. هذا تا 5 ديال الدراهم زوين وخلاص. وغادي ندوز دابا للكوطي ديال الماكله. بديت هاد لاصوص، هاد اون صوص باش نجربها ديال لا بريري، مارك لا بريري صوص طوماط زوينه حتى هي 5 ديال الدراهم. وديت هذا غادي نجربو حتى هو نشوف واش زوين. حتى هو 5 دراهم يعني رخيص، مي في الحوانت راه كيدير 150، ولكن هما دايرين له غير 5 دراهم. حتى هو نجربو ونشوف. واخا صراحه هادشي ديال الماكله ما كنثقش فيه 100%، ولكن غادي نحاول انني نجرب. تنثقش فيه 100%، ما كنعرفش واش يقدر يكون بيريمي او لا هادي، ولكن مادام انهم كيبيعوه ما تنظنش غيكون بيريمي. المهم انا غادي نشوف نجربو ونرد عليكم. شريت هذا واعر، هذا لا كازا، هذا زوين وديجا دايرين لاضات، يعني كلشي بلاضات. عجبني يعني الصباح ملي كتكون يعني انسان كيكون غادي يقرا اولا بحال الوليدات يكونوا غاديين تعطي لهم هذا في الصباح، اولا الناس اللي كيخدموا ما بغاوش يتقلوا عليهم يعني سميتو يشري حتى هو يقدروا يشريوه. انا هكا كنت ماشيه للخدمه اولا هادي ما كنبغيش نتقل، كنبغيش ناكل شي حاجه ثقيله، نقدر ناكل بحال هكا كاطويا وكافي كريم وصافي. هذا تا هو 6 غرام. نبقاو في كوتي ديال الاليمونتير اللي الماكله. شريت هاد الباط عجباتني، هذيك الشكل داير بحال الوريضه عجبني بزاف. هذا 5 ديال الدراهم. هادشي الا لقيتوه في مدينتكم غير حاولوا انكم تديوه لانهم زوينين هاد لي تروك بزاف. نشوف خلاص ديت هاد البابلي تا هو 5 ديال الدراهم. ديجا في الحوانت كيدير 10 ديال الدراهم، يعني هذا كيتحتاج فيه 300. هذا ديال دلع 5 دراهم. وديت هذا ديال العنبر، وهذا ريحته بحال الورد، بحال واحد الريحه زوينه. هذا بحال سانيكروا هو كدير غير شويه كيطلق الريحه واعره. هذه 5 دراهم وهذه 5 دراهم زوينين عجبوني. هذا ريحته واعره ديال العنبر بحال هذا اللي وريتكم تقريبا نفس الريحه، غير هذا معطر وهذا بحال سانيكرو، راه نفس الريحه ديال العنبر بجوج بهم. قلت ندي هذا الشيء نجربه. وهذا خلاص ديال فيه واحد الريحه في شكل ريحه بحال الورد، بحال المهم زوينين. هادو الا لقيتوهم غديوهم 100 ريال ماشي شي حاجه. ديجا كنشريو سانيكروا من الحانوت، يعني كيكون غالي
ولكن هادو ريحتهم كيعطيو وكيبقاو بزاف يعني الريحه ديالهم كتبقى في الدار عاطيه، ما كتمشيش. الا لقيتوهم غير شريوهم، راهم زوينين. نشوف الساليت داكشي 5 دراهم، مازال ما سالينا داكشي ديال 5 دراهم. شريت هاد الغليسيرين حتى هي ب5 دراهم. هادي شريتها الصراحه غير باش نرطب يديا، نشم ريحتها صراحه زوينه، قلت نشريها نجربها. ديجا هادو في البارفيمري راه كيديروا لهم 300 ثمن قليل، كيدير لهم 300 ريال. يعني انا قلت نجربهم ونشوف شنو يعني اليدين. ما غاديش نشري شي حاجه ديال الوجه اللي غادي تاثر لي، يعني شي حاجه ديال الوجه ما تحاولوش انكم تشريوها ب5 ديال الدراهم، ما نصحكمش بها. ولكن هكا شي حاجه ديال اليدين، شي غلوز، شي حاجه زعما البامو ليفر، يعني شي حاجه ديال اللي ما غاديش تاثر لك، يعني ماشي ديال البشره. هذا ب 100 ريال. وشريت هذا حليب ديال لو كور، حتى هذا زوين. ولكن انا كما قلت لكم هذا الشيء شريته غير باش نجربو ونشوف يعني كي داير. نشوف ريحته زوينه صراحه. نتوما ريحه زوينه، يعني هذا الشيء ما غاديش نديرو انا كاع لو كور ديالي، غادي نديرو غير ليدي، نستعملو غير ليدي اولا نرطب به رجيلاتي سيتو. هذا 100 ريال، هذا 100 ريال. الا لقيتوهم ديوهم حيت زوينين بزاف، زوينين بزاف. انا غادي نجربهم وغادي نرد عليكم اخبار. زوينين. كنظن بلي واقيلا سالينا كاع داكشي ديال 100 ريال. نشوف تقريبا سالينا داكشي ديال 100 ريال. ودابا غادي ندوز لكم الحويجات اللي شريت من بيم، صراحه زوينين. وإلا لقيتوهم غير سيروا ديوهم، حيت دايرين دابا دايرين في هاد لو موا دايرين بروموسيون، عجبوني. وبالنسبه ليا كو دو كور واعرين. شريت هاد اللعيبه ديال كوطونتيج، انا غادي نفتحها معكم تشوفوا كيفاش دايره. الا لقيت لا فوتو ديالها غادي نخليها لكم هنايا او لهنايا، نوريكم كيفاش كتجي. شوفوا كيفاش كتجي على هذا الشكل. كنحلوها وكنديروا الكوطونتيج هنايا، وكنبقاو الا بغينا شي حيده كنخرجوه غير من هنا من هاد البلاصه. غنحاول نخلي لكم لا فوتو باش تشوفوا. هذا واعر بزاف. هذه شريتها لقيتها ب 14 درهم، خاف ما نكونش غلطت، ولكن 14 درهم. كتجي على هذا الشكل زوينه، دايره بحال ديال الدجاج، ولكن هي راه غير ديال الميكا ماشي ديال الدجاج. كتجي في هاد الكريطانه ديالها، ها هي راه دايرين كيفاش كيجي داك الكوطونتيج فيها. واعره صراحه، واعره يعني زوينه حمقاتني. وكاينه واحده اخرى حتى هي زوينه. انا هادو اللي غادي نوريكم بالنسبه ليا كو دو كور واعرين. شريت هادي ديال البانسو وديال الميك اب، ها هي كتجي على هذا الشكل. هانتوما شفتوا نفتحها ونوريكم. كيجيو فيها 3 بياس، كيجي هذا وهذا. هذا ما فيهش الغطايه وهذا فيه. انا غنوريكم كيفاش كيجي على هذا الشكل. هذه حتى هي اون بروموسيون، هذه كامله ديتها هانتوما، فيها هذه وفيها هذه اللعيبه، كتجي بلا غطايه، وفيها هذه كدير فيها لي فورشيت لي بانسو ديالك اي حاجه يعني ديال الميك اب. هذه جوست ب50 درهم. واعره. كيجيو فيها 3، هذه وهذه.
كو كور حمقوني صراحه، حمقوني. الا لقيتوهم غير ديهم، ما غاديش ندموا عليهم. كيتحتاجوا في الميك اب، ديروا فيهم اي حاجه. داكشي ديال بغوصه دونتيفريس، اي حاجه كيجيو في هاد الكريطانه هادي ديالهم، وصراحه كيجيو مزيونين. كما كتشوفوا واعرين. وكنتمنى انني نكون فتكم وتكونوا استفدتوا معايا، وريتكم شي حوايج اللي تقدروا حتى نتوما تلقاوهم في المدينه ديالكم. هادو بالنسبه ليا كو دو كور بالنسبه ليا، وداكشي ديال 5 دراهم راني وريتكم الكو دو كور ديالي حتى هما زوينين. دخلت لكم ديال 5 دراهم مع ديال بيم، حيت بالنسبه ليا هادوك الميزات عجبوني بزاف. كنتمنى صراحه لا فيديو ديال اليوم تكون نال الاستحسان ديالكم وتكونوا استفدتوا، يكون عجبكم. ودابا ما بقى ليا الا نودعكم، ولكن قبل ما نودعكم، اللي كانت اول مره كتشوف هاد لا فيديو ما تنساش انها تابونا وتفعل الجرس باش يبقى يوصلها كاع الجديد. وانتم الحبيب ديالي ما تنساوش انكم تخليو لي دي كومونتير و دي جيم. ودابا ما بقى ليا الا نودعكم، نتلاقاو في اي نوتر فيديو.